السلام عليكم. ويلكم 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 من غير ارلاليمان اراكي دي الشوا لقطبان دواتي. Hello ب l'anglais، welcome تاهي ب l'anglais، ازول الشلحيت بالشلحه، السلام عليكم بالمغربيه. المهم عرفتي فين كنتواجد انا دابا؟ ها انتم شوفوها، هذه البلاكا ديال الطوبيس اللي كاينه في تيكيوين. هذا ال rond-point، هذه تيكيوين ها هي كلها كتجي دايرة هاد الطريق، هادي هاد الطريق كديك لايت ملول. اذا كتواجدوا في واحد على الطريق الوطنية اللي كتوصل كتخرج الناس ديال اكادير والناس اللي كتجي من مراكش باش الطريق لايت ملول، ومن ايت ملول هو المركز بحال قلتي هو البوابة ديال الصحراء، يعني المدن اللي غتمشي ليها في الصحراء، العيون، الداخلة، بوجدور، راس الزاك، قلميم، تيزنيت، وسير على طول الكركرات، سير حتى la fin ديال الحدود مع موريتانيا. هادشي كلشي مزيان. وهادو الرموكات دابا اللي كيدوزو من هاد الطريق هادي، ها هما الرموكات الكبار تا هما، شفتوهم؟ هادو هما اللي كيهزوا الخضرة وال dessert والفواكه وهذا. وكاينين هاد الرموكات الاخرين اللي كيهزوا هذا، شفتوه؟ هذا بالضبط، هذا كيكونوا فيه بحال السلعة بحال سميتو، ها هو شفتوه بحال هكا دابا. هادو كلهم كيدوزوا في هاد الطريق هادي. حنا دابا المشكل اللي عندنا هو انه النهار الاول فاش كتمشي للخدمة، انت كتمشي للخدمة كتفيق مع الصباح بحالك بحال عباد الله. ها حنا فقنا مع الصباح، ها حنا دبرنا على الخدمة، ولكن المشكل الوحيد العذاب الزلات والمقاديريكا هو transport عباد الله. وكاك ما عندنا بيكالا، ما عندنا moto، ما عندنا طوموبيله، يلا عندنا واحد 160 ريال باش كتمشي وتجي. ودابا الله يعطيك الخير. السلام عليكم. ها انتم ها الدراري، ها هو الدري هذا جاوب عليا قال لي يلاه نوصلك باش تعرف راه الوقت، راه الناس هنا، راه المغاربة كلهم زوينين. عرفتي المشكل فين كاين؟ وفي ال transport اصاحبي. المهم انتم هاكلين غين. ها هو الدري هذا وقف علينا، الله يعطيك الخير، الله يكثر بك وحتى العشرين، تحياتي، الله يعزك ليا. انتم كي شفتوا دابا ها هو السيد وقف عليا قال لي يلاه نوصلك، هنا راه كاين الخير، ولكن ملي غتفيق انت باش تمشي للخدمة وما تلقاش transport راه مشكلة. ونهار الاول اصاحبي، نهار الاول اصاحبي، ونهار الاول قال لك اسيدي خصك ما تعطلش على الخدمة. ودابا النهار الاول معطلين شحال؟ نص ساعة المكانة عباد الله، 9 خدمات، انا 10 باقي كنتسنى ال transport. راه كاين الرموك هذا، راه حتى الا درتي auto-stop ما بقاتش ديك الثقة، الا يوقف ليك شي واحد. كي شفتو دابا هاد الدري راه داز بالموتور وقف لينا. لا مشكل ديال ال transport، الله يرحم لكم الوالدين. transport تيكيوين ايت ملول راه مكفس، راه العذاب المبين، راه حنا اللي كناكلوها وحنا اللي كنجيو فيها. وغنزيدكم عاوتاني حاجة زوينة، هادوك الناس اللي ما كيحملوش اخنوش، هادوك اللي ما كيحملوش اخنوش راه فرحهم، سير الله يفرحك دنيا واخره. اهم حاجة هو اي واحد مغربي غادي يكون عنده واحد salaire للشهر. اسمع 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 اش كنقول لك، غادي يكون عندهم واحد ال salaire للشهر. مثلا العائلة داك اللي قال لك انا ما غنتزوجش مداولة اسره وداك الشيء، الله يجازيك بخير، فكر مزيان بعقلك. شوف راه داك الشيء اللي دار اخنوش هو انه انت الا غادي تزوج، تزوج الولد الاول عندك، اول زيادة عندك بنت ولا دري، الله يرزقك الخير، كن اكيد انك غادي تشد 2000 درهم مباشرة، غتجي عندك ما غتقلب عليها، ما غتجري، ما غتلقى، غير كتزاد عندك الولادة فاش كيتقيد الولد الاول عندك كتجيك 2000 درهم. هادي مزيانه. غنقول لكم واحدة اخرى، العائلة اللي عندهم الولاد، اسمع، اللي عندهم الولاد وقل من دار لهم اخنوش 200 درهم للدري، اسمع، 200 درهم للدري. ويلا جاب الله داك لا من 2023 2024 في 2025 غتولي 250 درهم، وفي 2004 2000 تلفوني هذا الفينات. المهم كل عام كتزاد في مده 3 سنين. العام الاول غادي تكون فيها غادي تعطى 200 درهم للدري في العائلة. العام الثاني غادي تعطاه 250 درهم، العام الثالث غادي تعطاه 300 درهم. هاد الناس هادو اللي ما عندهمش الضمان الاجتماعي، اللي ما كيستافدوش من الضمان الاجتماعي. وغنزيدك واحدة اخرى وهذه سطر عليها مزيان، هذه اي واحد مغربي عنده عائلة مغربية، واخا عندهم الاولاد، واخا عندهم اكثر من 18 عام، واخا اكثر من 21 عام، هادوك الدراري غتعطيهم الحكومة العائلة 500 درهم. انا دابا راه كنهضر معاكم غير داكشي اللي استفدت وداكشي اللي سمعت في الاخ نوش فاش كان كيهضر في البرلمان، فاش عطى سميتو ديالو، فاش قال الكلمة ديالو، دوك النقاط اللي فهمنا اللي مهمين هما هادو. ولكن عاوتاني كاينه حاجة اخرى اللي هي زيادة في البوطه. يعني البوطه مثلا قال لك هذا العام في 2024 غتزاد فيها 10 دراهم، غتولي البوطه شحال كانت دايرة، المهم شي 800، غتولي المهم شي 1100 وشي حاجة. العام 2025 غادي تزاد عاوتاني 10 دراهم اخرى، وفي 2026 غادي تزاد 10 دراهم اخرى، يعني غادي تزاد في 3 سنين 30 درهم. وهاد 30 درهم قال لك اودي هنا la fin ديالها. المهم المشكل اللي مهم هو transport، ولكن فاش غادي نولي نشدو 500 درهم الشهر راه مزيانه، غنديبانيو بها. واخيرا جا الطوبيس، هاد الطوبيس هذا ها هو شفتوه، ها هو واخيرا جا الطوبيس، جا الطوبيس ها هو معطل، ها هو جا داز il est dépassé، الله يسهل عليه. المهم اغني نغين اكنور نغين ويلكم صافي الدراري، تحياتي. راه اسهل حاجة يديرها الواحد هو يدير واحد j'aime، واحد partager، او اكني نغين اكنور نغين الشوا دقطبان دواتاي. تحياتي، عاش الملك، وشكرا سي اخنوش، وشكرا les fans ديالي، انا راه الوحيد يمكن اللي عندي les fans عالم. تحياتي لكم وشكرا لكم. بارطاجيو غايا نايفتو غايا، الله يجازيكم بخير. هاتي غير دا وحكي المعلومات، كيطيحوا لينا هاد المعلومات ها مع الصباح الا كنت منيرفي وداك الشيء، اما الا كنت فرحان وناشط كاع ما على بالي انا اش واقع. المهم هاكلي نغين دابا راه نقطعوا stop هذوك les paysages، هذاك لا هذاك ديال الرجلين ها هو فاش كتقطع الشاندي. المهم تحياتي، اكون عبد ربي، الله يخلي لكم والديكم، تهلاو في امكم، تهلاو في باكم، اياكم وياكم وياكم، بر الوالدين وعاون.